هاي حبايبي، طبعا اليوم شحنتي 1506. طبعا الحين هذا هو، شوفوا الحين راح أغير لبسي معاكم دول شاحنة يعني في على طول جيت على اليوتيوب وقلت بعد ما اعتزلت وبعد كل شي راح أنزل بدأ الفيديو. طبعا أنا كنت تعبانة شوي، قلت لكم بعتذر لي فترة ومرة عجبتني تعليقاتكم اللي كتبوا لي ارجعي واحنا يعني ما نقدر بدونك، كده يعني أورد قلبك فترة أكثر، لكن الحين رجعت عشانكم فكده. يلا خلينا نغير الملابس. أول حاجة راح أغير الشعر، طبعا راح أستخدم أوكي، راح أستخدم مثلا راح أخذ مدري إيش أخذ إيده. عاد خلوك تجيب متابعين رفعوا فوق خلوك تسأل. اوكي طبعا اخذت الشعر وراح اخذ في شعر انا احبه، ايوه هذا بعد باخده. الحين باخذ الفيس، اوكي الحين راح اخذ ملابس. اوكي حبايبي، سوري طفت التسجيل بالغلط ورجعت الحين. راح اختار اللبس، في لبس انا حاطته في بالي. مش مشكلة، راح ندي شوبينج عشان نشتري أكثر يعني يصير أحلى. أنا حاطة في بالي لبسة، أيوة هذه اللبسة اللي أنا أنباها. أوكي بس باشين الحين تي شيرت باشينه أشياء، شوفوا واو أو ماي جاد. طبعا الحين راح نشوف ما يحتاج. لا اوكي خلاص. اتوقع كذا شخصيتي كافية، انا ضيعت فلوس واجد، بقدر اشحن مرة ثانية يعني. الحين عندي 1130 لازم اشحن. اوكي عشان احب اشتري النجمة واشتري كمان.
الحين أشوفه كم صار عندنا. أيوة طبعا بحاول أزيد له. صار 88. لا والله شحن صار 88. واو أو ماي جاد، كان 80. اوكي الحين راح اشتري النجمة. Let's go. طولياكم فيديو مرة متحمسة. نحط شخصيتنا العادية الحين لما نخلق الشخصية يعني. المهم الحين راح نشتري النجمة. اوه ماي جاد خلينا نجرب. طبعا انا كان عندي روبلكس كنت هكر حسابي وما رضي يشحن لي، بعدين بابي يشتري لي او شحن لي. يس ماي جاد مرة متحمسة. طبعا الحين راح اشتري هذه البيت. يلا بسم الله. ايه متحمسة يلا. اوه ماي جاد خلينا نجرب بسرعة. اخذت البيت اللي في البحر. يلا بسم الله مرة متحمسة. اوه ماي جاد اخذت البيت اللي في البحر. اوه ماي جاد لا من جد. اوه ماي جاد طبعا انا حطيت اي واحد احلى لكن اوه ماي جاد نو. واو اوه ماي جاد تخيلوا اطلع على طول على البحر. تخيلوا اوه ماي جاد. صحيح بداية جميلة. اوه ماي جاد اوه ماي جاد ما ادري. لا من جد اوه ماي جاد من جد اوه ماي جاد. راح بحط المسبح. وين المسبح؟ المفروض اني المسبح. لا تقول زي الشاليه وبرا. خلينا نشوف. لا من جد اوه ماي جاد حماس. تحسون براحة نفسية من زي يعني اللي يحس براحة نفسية أول ما يشتري. اوه ماي جاد اوه ماي جاد ما أدري أحط المسبح ولا ما أدري مثلنا نزل. من زمان نحط. ما أدري أحط. المهم إنه مرة نار المحل. شوفوا أخذت البيت. أوه ماي جاد لا من جد أوه ماي جاد. بنشوف الحين كم بقى عندنا. أيوة بقى عندنا يعني الحمد لله. نشوف كم بقى عندنا. اوكي عادي اشحن. اوكي لكن اهم شي يعني عندي هذا الاشياء ناخذ. اوه ماي جاد عندي الحين 1000 ريال. 1039. اوه ماي جاد وبس. احبكم واجد.